لماذا تقولون أن لهذا الكون خالق ولا تقولون أن الصدفة هي الخالق؟ إذا كان الخالق موجود فمنذ متى هو موجود؟ هل يتوقف الإيمان بالخالق على إدراك حقيقة كيفية وجوده؟ تابعوا الفيديو. أهلا بكم. أكو مغالطة كبيرة يقوم بها الملحد من يخلي الصدفة هي الخالق للكون. هذا خطأ فادح، لأن الصدفة مو فاعل. تخيلوا لو أنا رحت لمكان معين وسألني أحد الأشخاص ليش جيت لهذا المكان، فأنا جاوبته قلت له ما ردت أجي، الصدفة هي شالتني وجابتني. هذا خطأ. ليش خطأ؟ هنا أنا خليت الصدفة هي الفاعل، وهذا مو صحيح، لأن الصدفة هي وصف للفعل وهي ليست فاعل. لكن لو قلت أنا جيت لهذا المكان صدفة، هذا الكلام مقبول، لأن هنا خليت الصدفة وصف للفعل، فعليه هذا اللي يقول لك الكون خلقته الصدفة. هذا الكلام غير صحيح، لأن الصدفة مو فاعل. اللطيف أذكر كلام أحد العلماء عن موضوع الصدفة، يقول احتمال الملحد يؤمن بوجود الله ما ينكره، لكن مختلف بالتسمية فقط. احتمال يسمي الخالق صدفة وإحنا نسمي الخالق الله، يعني مختلفين بس بالتسمية، ما مختلفين هواي، لأن ما بيها مجال، لازم أكو فاعل. أما اللي يقول هذا الكون جاء صدفة، فهنا الشخص ما ذكر الفاعل، إنما فقط وصف الفعل بأنه جاء صدفة. فهنا الكلام نقدر نقبله من ناحية وصف الفعل، لأن هنا خلينا الصدفة وصف للكون، ما خليناها فاعل. لكن يبقى السؤال، وين الفاعل؟ هذا الشخص اللي جاي يوصف الفعل بالصدفة ما جاي يذكر الفاعل بكلامه، إنما فقط جاي يوصف الفعل بأنه جاء صدفة. وعليه يبقى السؤال قائم، من الفاعل الذي أوجد الكون؟ هذا بالضبط مثل من أشوف أكو قلم موضوع أمامي وأقول القلم وضع هنا صدفة. هذا كلامي أنا فقط وصفت الفعل، أما الفاعل هنا فمجهول، ما موجود. لكن لو قلت محمد وضع القلم صدفة، هذا الكلام مقبول، هسه بغض النظر عن أن محمد ما وضع صدفة، وإنما أكو حكمة من وضع القلم، وهو مثلا حتى تكتب بيه شيء هو رايده منك. لكن يبقى الجواب مقبول لرفع إشكال وجود الفاعل. فيفترض بعد ما ثبتت حقيقة أكو فاعل للقلم وهو محمد، بعدها أنا أبحث هل محمد وضع القلم صدفة أم وضعه عن قصد. هاي الأسئلة تجي بعد الإيمان بوجود الفاعل، مو قبل الإيمان. وحتى لو ما توصلنا لجواب هاي الأسئلة، فتبقى أسئلة ثانوية ما تنفي وجود الفاعل أبدا. وكذلك لو قلت الله خلق الكون صدفة، هذا الكلام مقبول لرفع إشكال الخالق، وإن كان الكون انخلق مو صدفة وإنما تدبير وحكمة من الله، وهذا اللي راح نبينه بفيديوهات قادمة. لكن هذا الكلام ما ينفي وجود الخالق. هسه هذا الخالق تريد تقول عليه جاء صدفة، هذا الأمر راجع إليك. بالنتيجة هو موجود لو ما موجود؟ قطعا هو موجود. ما أعرف شنو مشكلة بعض الملاحدة اللي يتوقف بإيمانه على صفات ثانوية تجي بعد الإيمان مو قبل الإيمان، وحتى ما تنفي وجود الخالق. أنت أول شيء عرفت أنه قوانين المنطق والعقل تستلزم وجود مسبب لهذا الكون، إذا يفترض تؤمن بوجود هذا المسبب واللي هو الله، وبعدين تبحث الدور، هل جاء هذا المسبب صدفة؟ هل خلق الكون صدفة؟ فهاي الأمور تجي بعد ما تثبت أكو خالق للكون. وحتى لو ما توصلت لجواب هاي الأسئلة، فتبقى أسئلة ثانوية ما تنفي وجود الله، مثل مثال القلم بالضبط. فما يصير أني أنكر وجود شخص وضع القلم لأن ما عرفت هذا الشخص هل جاء صدفة؟ هل وضع القلم صدفة؟ فعليه مثل ما قلنا هاي الأسئلة يفترض أني أبحث بيها بعد ما أؤمن أكو فاعل للقلم. هسه قبلت بالفكرة أو ما قبلت، عقلي جاي يقول لي أكو قلم موضوع أمامي يحتاج فاعل، سواء عرفت هل الفاعل جاب هذا القلم وحطه أمامي أو ما عرفت، تبقى هاي الحقيقة اللي ما تتغير، أنه هناك فاعل حتى مع جهلي بحقائق هذا الفاعل. وعليه راح نستنتج قاعدة تقول أنه وجود الأثر يستلزم وجود مؤثر حتى مع الجهل بحقائق هذا المؤثر. هاي القاعدة خلينا نسميها قاعدة دليل القلم حتى نذكرها. هاي القاعدة وين ما تطبقها راح تتطبق، وحتى بمثال الوردة والفلاح اللي ذكرناه بفيديو شروط السببية هم نفس الحالة. كذلك زراعة الوردة دليل على وجود مؤثر واللي هو المسؤول عن الزراعة، وافترضناه الفلاح بمثالنا. فحتى لو ما قدرت أعرف من إيش وقت هذا الفلاح موجود، بعبارة أخرى حتى لو ما عرفت حقائق وجود هذا الفلاح، هل جاء صدفة؟ هل زرع الوردة صدفة؟ هل زرعها عن قصد؟ وإذا ما توصلت لأي إجابة على هذه الأسئلة، فهذا ما يعني عدم وجود الفلاح، لأن قانون السببية دل عليه. فنفس الأمر بالنسبة للخالق،
الله موجود، سواء عرفنا حقائق كيفية وجوده أو ما عرفناها. وطبعا بخصوص معرفة هذه الكيفيات أو معرفة ماهية الله، فهذا أمر مستحيل لا يمكن إدراكه بالعقل أبدا. أقصى حد يستطيع أن يبلغ العقل هو إدراك صفات الخالق: أزلي الوجود، كمال العلم، كمال القدرة، إلى آخره. أما بخصوص إدراكنا لحقيقة كيفية هذه الصفات، كيف يكون الله أزلي ليس له بداية؟ كيف أصبح له كمال قدرة؟ كيف أصبح له كمال علم؟ فسبب عدم إدراكنا لهذه الأمور راح نبينها بحلقة خاصة نسميها دليل الآيفون. واحد راح يسأل شنو دليل الآيفون؟ إن شاء الله نوضحها بالحلقات الجاية. أما بخصوص سؤالنا هل يتوقف الإيمان بالخالق على إدراك حقائق كيفية وجوده؟ فجوابنا ببساطة لا يتوقف الإيمان بالخالق على إدراك هذه الكيفيات، لأن هذه أمور ثانوية لا تنفي أصل الوجود. بقى سؤال عن موضوع الصدفة، وهو ما احتمال تكون هذا الكون صدفة بدون أي واسطة وأي قدرة. إن شاء الله نجاوبها بالحلقة الجاية من هذه السلسلة.